اليوم؟ عندنا نحن حاليا بالوقت نطلع المسرح صاروا واصلين معنا على 11,000 متفرج اونلاين. يسعد لفيديو لايك هلا فيديو. ونفس الوقت عندك هون ايش شباب وصبايا وفي احنا منهم كمان ناطريني وكمان هن من اكثر واكبر مستخدمين لفيديو لايك. بنفس الوقت يا رب كلنا ناطرينك مشان نسمع اول هديه. جاهزه؟ يلا اطلبينا. مبروك عاصفة. أنا بظل عاشقة عم تسمعي ولا لا؟ عاشقة بدك تضلك اكتب على تشجعيني ارجع ويربح.